خالي كله خالي وعالي، تعافت وقع راح وشبع فيه. لمحبتك وزيارتك يا ابو الكرم خيري، طول السنة قاعد انا باب الحرم خير، تستاهل منك دينك. خلي الزوار تعبانة تاكل، بس كليت الحمد لله. وش من العلاج؟ هاك ما اريد بعمل. هذا من العلاج ما فيها ريحه. خلي الزوار تاكل ما لا. لا. صلى على محمد وآل محمد. دعم معنوي. محمد ريحه بيها والله ريحه. والله يا عمي لا تاخذ علاجه، لا تاخذ علاجه. بدي اختك؟ اختك دي؟ لا لا. ها؟ لا لا ما ودي. وين اخذ؟ من تريد؟ لا لا انت اللي قلت لي انا ما اخذ بيدي، ما اخذ بيدي. لا لا ما اخذ. انا ما اخذ والله. انا ما اخذ بيدي والله. انت تسوي وجيبه ما اخذ انا. شارع هنا تعال. جيبوا.